ديغريسيف وغادي نخدمو على ليكزام ناسيونال ديال 2016 الدوره العاديه. دابا ندوزو لو بلون ديغريسيف. بالنسبه لو بلون ديغريسيف عطاونا واحد لو ماتريال يا اوتياج، قالوا لينا باللي لا دات دونطري ديالو لو 5 9 2014، لا دوري دو في 10 ans و لا فالور دونطري ديالو 33000 درهم. بالنسبه لو مود دامورتيسمون ديغريسيف والكويفيسيون هو 3. الوغ اول حاجه غادي نحتاجوها هي اننا نبداو. دونك عطاونا العامين الاولى، عطاونا لا باز دو كالكول لي طو لانويتي الكومول لا فينا. بالنسبه لا باز دو كالكول في اول عام كتكون عندي هي لا فالور دونطري، هي اول عام غادي نبدا فيه. دونك حنا نحطوها 33000 درهم. دابا بالنسبه لو طو ديغريسيف كيبقى نفسو. كيفاش كنديروا ليه ديغريسيف؟ كيفاش كنحسبوه؟ كنشدو لو طو لينيير، يعني غنديرو 100 سور 10، هذا هو لو طو لينيير ديالي، غادي يساوي ليا 10%، ونضربو في هاد الكويفيسيون فوا 3 غتساوي ليا 30%. الوغ هذا هو لو طو ديغريسيف، فهنا نحطو 30%. دابا مزيان. دابا ندوزو لو طو كونستون. لو طو كونستون كيفاش كيتحسب؟ القاعده ديالو هي 1200 سور لونسومبل دي موا موان ناقص لي موا باسي. سيتادير 1200 كنقسمها على عدد الشهور كاملين وكنقص منهم لي موا اللي دوز عندي. دابا انا في اول عام واش دوز شي شهر من قبل؟ انا يلاه غنبدا. دونك ما دوز عندي حتى قبل، حيت انا في 2014 قبل منه ما كان والو. دونك اول عام لي يعني غندير 1200 قسمه عدد الشهور كاملين. شحال غادي يعيش؟ 10 سنين. يعني بحال قلنا 10 سنين 10 فوا 12 باش يولي كلشي عندي في شهور، غتعطيني 120 شهر، غادي تساوي ليا 10%. نحطوها. دابا بالنسبه الغوتوني تو سامبلومون هو الكبير فيهم، يعني سوا ديغريسيف سوا الكونستون. شكون اللي كبير في هاد الجوج؟ انا عندي 30 وانا عندي 10، دونك الديغريسيف هو اللي كبر، هو نحطوه. دابا بالنسبه لانويتي كنطبقوا القاعده العاديه ديال لا فالور دونطري فوا يعني لا باز دو كالكول فوا لو طو فوا لي نومبر دو موا. دونك انا في 2014 دخل عندي شهر 9، الوغ غادي ندير هنا 13 ناقص 9 غادي تساوي ليا 4. دونك باش نحسب لا دوطاسيون ديالي ديال 2014 شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون 33000 درهم نضربها في لو طو اللي هو 30%، دونك هذا هو الغوتوني فوا 4 يعني 4 شهور. ها هي دونك نديرو هنا 4 قسمة 1200 غادي تساوي ليا القيمة ديال 3300 درهم. نحطوها هنا 3300 درهم. بالنسبة للكيمول أنا في أول عام، دونك الكيمول لانويتي ديالي هي الكيمول ديالي يعني 3300 درهم. دابا بالنسبة لافينا، الوغ بالنسبة لافينا فقط كنديرو لا باز دو كالكول موان الكيمول او بيان لا باز لا فالور دونطري موان الكيمول او بيان لا باز دو كالكول موان لانويتي. كيفاش غادي نشوفوها في لوكا الثاني يعني في العام الثاني؟ الوغ حنا نطبقوا القاعده العاديه اللي هي لا فالور دونطري موان الكيمول. دونك كنديرو 33000 موان 3300 غتعطينا 29700. دونك ندوزو للعام الثاني. الوغ العام الثاني غادي يدوز عندي 12 شهر، ها هي حطيناها 12 شهر. هاد لا فينا ديال العام اللي فات كتولي هي لا باز دو كالكول ديال هاد العام، هذا هو الديغريسيف. سيتادير لا فينا اللي كانت عندي العام اللي فات يعني شحال بقى ليا الرد هو اللي كنحسب به العام هاد العام. دونك كنشدوها وكنحطوها عندنا هنا، هي 29700. دابا بما لو طو ديغريسيف راه بقى نفسو، لو طو كونستون غادي خصني نحسبو. دونك غادي نحيدو هاد 10، الوغ غنديرو 1200 قسمة 120 ناقص لي موا باسي. الوغ انا في 2015 شنو هما لي موا لي باسي؟ هما لي موا ديال شهر ديال 2014 يعني 4 شهور ناقص 4 غتساوي لي 10.34. نحطوها في لو طو كونستون هي 10.34. دابا شكون اللي كبير؟ عاوتاني لو ديغريسيف، دونك نحطو 30. ندوزو لا دوطاسيون ديال 2015. دونك فوالا هي لا دوطاسيون. نبدلو لي مونطون، عندنا 29700 او بالنسبه لعدد الشهور 12 شهر غتعطينا القيمه ديال 8910. نحطوها عندنا في لانويتي 8910. دابا بالنسبه للكيمول شنو غادي نديرو؟ الكيمول ديال العام اللي فات زائد الكيمول ديال هذا العام يعني 3300 زائد 8910 غتعطينا القيمه ديال 12210. هاهي حطينا. دابا بالنسبه لافينا ديال العام اللي فات
شنو قلت لكم سوا لا باز دو كالكول. دونك ها هي لا باز دو كالكول، يعني 29700 ناقص لانويتي اللي هي 8910، او بيان لا فالور دوريجين اللي هي ديما 33000 ناقص الكيمي اللي هو 19210، غتساوي لينا القيمه ديال 20790. فوالا. دونك باش نتاكدوا، لا درنا 29700 ناقص 8910 تعطينا 20790، ولا درنا 33000 ناقص 8910 حتى هي تعطينا 20790. وهكذا غادي نكونوا سالينا لو بلون ديغريسيف. دونك شنو هي الحوايج اللي خاصني نرديهم البال؟ باللي لا فينا ديال العام اللي فات هي لا باز دو كالكول ديال هذا العام، وباللي لو طو ديغريسيف دونك كيبقى نفسو، يعني كيفاش كنحسبو كنديرو ديما لو طو الكونستون العادي، يعني 100 على عدد الشهور كتعطينا لو طو، كنضربوه في الكويفيسيون اللي كيعطيونا. ها هو ضربناه هنا في 3 عطاتنا 30. دونك ها هو حافظنا عليه. بالنسبه لو طو كونستون كيفاش كنحسبوه، ها هي القاعده ديالو، هذه هي اللي خاصك ترد لها ديما البال. يعني 1200 قسمه لي موا كاملين. شنو هما في هذه الحاله عدد لي موا؟ قالوا لنا 10 سنين. دونك 10 فوا 12 عطاتنا 120 شهر، وكنقصوا منها لي موا باسي. بالنسبه للعام الثاني شحال داز ليا في 2014 4 شهور، دونك ناقص غير 4 شهور. لو كانوا دازوا 3 سنين ولا 4 سنين كنجمعوا عدد لي موا كاملين، يعني كنجمعوا كلشي. مثلا في 2016 غادي نجمع 12 مع 4 يعني 16 شهر، دونك كنقص هنا 16 هو اللي كنحط هنايا. فوالا. بالنسبه للغوتوني ديما كناخذوا الكبير فيهم. اما بالنسبه لانويتي والكيميل والفينا راه نفس لا ميثود ديالهم ما كتبدلش. وهكذا غادي نكونوا سالينا لو بلون ديغريسيف.